السلام عليكم لي زامي، كنتمنى تكونوا لاباس عليكم مزيان. المهم كيف ما كتشوفوا ان شاء الله اليوم بغيت نحضركم معايا في واحد الوصفات وخلطات الوجه ديالنا. ان شاء الله. المهم كاينين بزاف البنات كنشوفهم بدا فيديو، كنشوفهم في فيسبوك في انستغرام، ديما كنلقاهم يعني تيخلطوا بين شي حوايج. بحال دابا مثلا غادي نهضر لكم على الماسك والكوماج والبخار. يعني البخار، داك التنظيف العميق اغلبيه كنلقاهم تيخلطوا. يعني امتى غادي يديروه؟ واش قبل من الكوماج؟ واش من بعد منه؟ واش قبل الماسك؟ واش هو الاخر؟ يعني بزاف تيخلطوا. هذا خطا كبير اللي كنبغي نقول لكم. اي وحده بغات دير شي حاجه لوجهها، اول حاجه كدير هو الكوماج. وماشي اي كوماج. يعني كاينين الناس اللي تيكون عندهم حساسيه البشره. يعني اصلا ما كاينش حاجه سميتها حساسيه. يعني كاينين ثلاثه انواع ديال البشره. كاينه البشره الدهنيه والجافه والمختلطه، يعني بيناتهم. سكيفي هذاك اللي تيقول لك عندي حساسيه، اما كتكون عنده دهنيه فيها حساسيه ولا جافه فيها حساسيه. يعني اي واحد يعني بالنسبه اللي عنده الدهنيه حساسيه، يعني ما غاديش يجي وغادي يطبق الكوماج على وجهه هكا. اولا اي ايطاب بغينا نديروها شي حاجه على وجهنا، اي ماسك كيف ما كان، يعني تنجربوا في هاد لابارتي هنايا. كنشوفوا يعني واش تحمرنا البشره، واش غادي يوقع فيها شي حاجه. يعني ما يجيش بنادم ويجي يدير. بالنسبه للناس اللي كيف قلت عندهم بشره دهنيه، من الاحسن يستشروا الطبيب ديالهم، يعطيهم شي كوماج اللي هو ديال الطبيب. يعني غياخدو من فارماسي ولا فارماسي، احسن حاجه. المهم بالنسبه للبنات اللي غادي يبغيو يتبعوا هادشي اللي غادي ندير، ان شاء الله غادي ثلاثه ليزيتاب كيف ما قلت لكم. اول وحده ان شاء الله غادي تكون هي الكوماج. اول خطوه كندير هي الكوماج، عاد كندير البخار. لان الا جيت درت البخار وحليت المسام وبديت ندير الكوماج، يقدر يتقشر ليا وجهي، يقدر يوقع ليا شي حميره بزاف، يقدروا بزاف الحوايج يوقعوا. يعني غادي نديروا الكوماج هو الاول، عاد ديك الساعات نتبعوه بهذا بالبخار ديالنا، عاد ديك الساعات المرحله الاخرى هي الماسك. عاد مورا الماسك ديك الساعات راه كاينين مراحل اخرى غادي تشوفوهم معايا ان شاء الله. المهم كيف ما كنقول لكم ديما البنات، ما تنساوش تابوناو عندي، لايك جمجموني كيف ديما، بارطاجيو مع صحابكم ومع حبابكم. المهم كنتمنى تتبعوني، لان الحلقه ديال اليوم غتعجبكم بزاف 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 بزاف. كما ما كتعرفوا دابا الحجر الصحي ورمضان وهذا، بنادم ما يبقاش طياب شقه. يعطيني شويه البشره ديالو باش فاش يسالي الحجر الصحي يخرج بنادم ببشره زوينه. وبلا حجر صحي بنادم كيخصو يعتني بالبشره ديالو. كيف ما كتعرفوا راه بلاش يعني كتخرجي كتسخري كتجي راه الغبره، اشعه الشمس، التلوث، يعني بزاف الحوايج كيأثروا على البشره. كيف ضروري خصنا حنايا نحاولوا اننا نعالجوها وخا نعطيو غير شويه. ومهم بالنسبه لهذا الماسك هذا وهذا الكوماج وهذا اللي كنقول لكم، تقريبا راه بحال ديال لي صالون، بحال ديال الصالونات، ولكن يعني ما غاديش تكثروا منه بزاف. ماشي يعني 2 مرات في السيمانه هكذا، يعني او ماكسيموم 3 فوا بار موا، فهمتي؟ 3 فوا. وكيف ما قلت لكم وكنعاود ناكد، الناس اللي تيخافوا تيوقع لهم حميره في البشره ديالهم ما تجربوش شي حاجه من غير ما جربتو في هاد لابارتي هادي باش تاكدوا. يلا خليكم معايا شوفوا. المهم البنات كيف ما نبغي نقول لكم، اول خطوه كنديروا قبل ما نديروا الكوماج ديالنا، اول حاجه هي غادي نديروا دي ماكيون. غنحيدوا الماكياج ديالنا، واخا ما نكونوا جارين الماكياج نحاولوا ننظفوا البشره ديالنا. علاش؟ لان كيكونوا فيها ضروري كيكون فيها الغبره، يعني تخرج واخا ما تخرجش على برا، ضروري لابو ديالنا كتكون من الاخر موسخه. سمحوا لي على هذا التيرم، ولكن راه هادشي اللي كاين. ضروري فاش تبداو نظفوا البشره ديالنا تلقاو فيها دوك يعني شويه ديال الوسخ. المهم اول حاجه كندير هي دي ماكيون. يعني شوفوا نتوما دي ماكيون اللي كديروا اللي كيليق لكم البشره، يعني ما غاديش شي يحرقكم ولا شي حاجه. المهم كيف ما كتشوفوا انا دايره المكياج، انا ماكش خارجه ولا شي حاجه، كيف ما عارفين الحجر الصحي ورمضان، غير هو فاش كنبغي نصور ولا جالسه في الدار كندير
كيف ما كتشوفوا انا جوج ما قدونيش، واخا ما كنديرش المكياج بزاف. كما كتشوفوا كندير غير بودغ، شويه ديال اي شادو هكا. تخلط المهم نحاولوا نضفوا البشره مزيان. يعني صافي ياك ما خلعتكمش، كنضحك معكم اصلا كنت دايره مكياج بزاف. فوالا المهم هاي نضفات البشره ديالي، ودابا غادي نبدا الكوماج. المهم البنات بالنسبه للكوماج انا كندير 2 معالق صغار ديال سنيده ولا معلقه كبيره ديال سكر سنيده وزيت العود. هادشي اللي كندير. بالنسبه للبنات انا ما عنديش القهوه كنصح بها البنات غزاله كيف ما قلت لكم قبل ما ديروا كوماج. السكراب ضروري جربوا في يديكم. اللي بغات دير القهوه والعسل انا كنفضل العسل الحر البنات، العسل الحر. المهم القهوه والعسل، القهوه والزيت، يعني على حسب الاختيار ديالكم. كاين بزاف ديال السكرابات. انا غادي ندير اصلا ديجا كنجرب ديما هاد سميتو سكر سنيده، كندير عليه زيت العود بحال هكا. غنوريكم كيفاش كيكون. المهم تنخلطهم مزيان. وبالنسبه لهاد السكراب هذا تقدروا البنات اللي بقى لها شي حاجه ولا بغات دير الايد لوجهها ويديها حتى هي ماشي مشكل. المهم كيولي بهذا الشكل هذا كيف ما كتشوفوا. انا غنبدا نابليكيه. ما كتشوفوا كيبدا تيطيح، من الاحسن نديروه في حمام. المهم بهذه الطريقه هذه فوالا. الطريقه كتبقاو كديروا هكا بشكل دوائري، وما تحاولوش تفوقسيو بزاف، يعني بشويه بهذا الشكل هذا لمده ديال 5 دقائق. انا كيف ما كتشوفوا نتوما فاش غادي تبغيو ديروه غديروه حتى الفوق. انا عندي شعري نازل وانا هي باش كنوريكم او ميم طون كنستافد كندير حتى انا في الوجه من هنا. تيخصني ضروري نكون جامعه شعريه بعدا. المهم انا غادي نديروه من هنايا. نتوما ضروري فاش تبغوا تابليكيو غتابليكيو على وجهكم كامل صافي تتبقاو هكا. بالنسبه للبنات كيف قلت اللي عندهم البشره دهنيه غادي يحاولوا يابليكيو على البلايص اللي تيكونوا فيهم يعني تيخرجوا منهم الدهون بحال هنا. المهم تيحاولوا تيديروا باش غادي تصدق الدهون اللي تيخرج. المهم كتبقاو بهذا الشكل هذا لمده 5 ديال الدقائق. انا رجعت البنات، انا مشيت غسلت وجهي دابا ابليكيتو لمده 5 دقائق. بقيت بحال هكا كيف كنت كنوريكم. ساليت غسلته بماء دافي ما سخونش بزاف. كتستعملوا الصابون اللي كتخدموا به ديما اللي ما غاديش يخرج عليكم معلوم. المهم كيف ما كتشوفوا عادي كتولي لابو رطبه بزاف، كتولي ناعمه. المهم كيف ما كنصح البنات ولا العيالات اللي غايبوا يابليكيو هادشي، احسن حاجه في الاوقات العاديه يعني من غير هذا الحجر الصحي. بقيتي تبغي ديري هاد لي زيتاب لوجهك نيمبورط كوا، تبغي ديري ماسك غوماج شي حاجه هكا، من الاحسن تابليكيها لحد الا كان عندك فيها اوف يعني راحه. علاش؟ باش كتعطي لابو ديالك ترتاح، يعني ماشي كتجهدي عليها تتعطيها يعني شي حوايج باش تستافد منها في الاخر تخرج الاشعه ديال الشمس ولا اللوسخ. يعني حيت عندنا التلوث في الصنقه الطوموبيلات اكسيتيرا المعامل. المهم من الاحسن داي اوف يعني في الغوبو ديالنا عاد نابليكيو هادشي على وجهنا. المهم بعد ما انا ساليت الكوماج ديالي دابا ان شاء الله
غادي تشوفوا معايا البخار كيفاش غادي نديرو الوجه باش غادي يفتح ليا المسامات، وغادي نبدا نحيد في هذوك الرؤوس السوداء والبيضاء وداكشي. المهم هانتوما غتشوفوا معايا، ولا كاع خليكم بلا ما غادي نقطع الكاميرا. انا دغيا غادي نمشي نجيب مسائل جولي وغادي نجي. ها انا المهم كيف ما كتشوفوا كيبان لكم بخار طالع. انا غادي نوريكم شنو هو هادشي. كيف ما كتشوفوا عندي الماء سخون بزاف و دو طرونش ديال الحامض وشويه ديال النعناع. يعني بزاف الناس كاينه اللي تبغي دير البابونج، تقدر دير البابونج، تقدر ديروا زعتر، تقدروا ديروا يعني بزاف د الحوايج. المهم محتاجو نتوما شوفوا السكراب اللي غادي يليق بكم. انا نقول لكم الطريقه كيفاش كنديروا. المهم تنشد فوطه اوبس بهذا الشكل هذا. والله ما بغات تزكى، الله يهديك متحشميناش. ايوا المهم هكا وتنديروا بهذه الطريقه هذه. كنخليو البخار يقيس لنا وجهنا تقريبا 3 ديال الدقائق. سخون تستريح. فوالا البنات كيف ما كتشوفوا انا درت داك البخار كيبان لكم هذا في وجهي. المهم غادي نقول لكم دابا شنو غادي ندير. من بعد البخار كندير دو كوطونتيج باردون جوج لي كوطونتيج. كنبدا كنحيد ف اي كنبدا كنحيد في دوك الرؤوس السوداء والبيضاء. ومهم اللي كنصحكم ما تفورسيوش يعني شي حاجه ما بغاش تخرج ما ديرزوش معاها، خلوها حتى يجي الوقت ديالها وجبدوها. يعني تبقاوش تخرجوا شي حاجه اللي ما غاديش تخرج لكم من الوجه ديالكم، ما تفورسيوش. المهم انا راه ما فياش داكشي بزاف، غادي نحاول داكشي اللي كيكون باين. المهم باش تكملوا بهذه الطريقه هذه وما تحاولوش تفورسيو على الوجه ديالكم وكملوا معايا. الخطوات الاولى حيدناها. اول خطوه كانت اننا كنقيو الوجه ديالنا مزيان. ثاني خطوه كانت هو السكراب. ثالث خطوه كانت هي البخار التنظيف العميق للبشره. واخر خطوه ان شاء الله ماشي اخر خطوه ولكن يعني نقولوا الاساسيه الاخيره هو الماسك ان شاء الله. انا شنو غادي ندير فيه الماسك؟ غادي ندير فيه معلقه صغيره ولا راس معلقه كبيره ديال الكركم، وقول تقريبا كديري القياس ديالك ديال العسل الحر، تتخلطيهم مزيان حتى كيبان لك الخليط كيتجانس كما كتشوفوا هنايا بهذه الطريقه هذه. وغادي دابا نبدا نابليكيه. ناري تخلات صحاب لي طاح
معوله طاح لكم على حوايجكم ما كيتحيدش بسهوله، كيتحيد بصعوبه. يعني حاولوا تلبسوا شي حاجه ما كيبانش فيها الصفر ولا شي حاجه ما باغينهاش. المهم انا غادي نبدا نابليكي فيه. صراحه ما غاديش تطلق ليا ديك البانسون اللي كنصوب بها لي ماسك. علاش؟ راكم نتوما غادي تشوفوا الخليط وغادي تفهموا علاش. ما غاديش غادي تبقى شاده في البانسون، ما غاديش تلصق ليا على وجهي. المهم انا كنحاول ما تعايرونيش، ولكن كنحاول انني كنخدم باللور ديال المعلقه. تغسلها مزيان، تخدم باللور ديال المعلقه بهذه الطريقه هذا. كيف ما كنقول لكم البنات، نتوما غادي تابليكيو على وجهكم كامل. انا ما غنديرش على وجهي كامل، لان كما كتشوفوا شعري تبارك الله طويل. ها حنا اللي ما بغيناش هو بدا كيشد فيه الا. المهم هاد الطريقه هذه. المهم انا هاد الماسك صراحه ما تنخليش بزاف لان فيه عسل كيديرونجيني في وجهي، ولكن نتوما خليوه شي شويه، ديك 10 مينوت بحال 10 دقائق. انا كثرت كنخليه حتى 6 دقائق 7 كاع. فوالا فريمون البنات غزاله. كما كتشوفوا انا وجهي راه ما يعني نقي، يعني انا سمراء ولكن البشره ديالي موحده. يعني الواحد هو اللي مره خاير ربع ساعه من وقتك البشره ديالك. المهم البنات كيف ما كتشوفوا خلعتكم ولا مازال. هذا كتابليكيو على الوجه ديالكم كامل. كيف ما قلت لكم تخليوه حتى 10 دقائق، راه زوين بزاف. وكيف ما كتعرفوا راكم تخدموا بزاف لهادشي التجميل. المهم تقريبا هذا هو الماسك ديالي، وانتم لكم الاختيار. يعني الماسك اللي بغيتو تقدروا تخدموه، يعني تقدروا ديروه. علاش؟ لان كل واحد شنو كيعجبو. المهم انا صراحه كنصحكم بهذا، راه غزال غزال غزال، غتشكروني عليه. وكنتمنى نكون ما تقلتش عليكم، ما هضرتش بزاف، فيها شويه الهضره ماشي بزاف صراحه، هي مصلحتكم ومصلحتي حتى هي. يعني باش وجهنا يكون زوين. يعني نتوما كتزعموني باش انني كندير هادشي، باش كنبارطاجيه معاكم. واخا كاع بحال دابا شي نهار كنفيق كنكون فيه عجز ما فياش ندير شي فيديو، تنقول لا يعني كاينين الناس متبعيني تيخصني ضروري نبارطاجي معاهم شي حاجه. وكنبغي نشكركم بزاف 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 على الناس اللي تخليو لي التعاليق الزوينه، وعلى لي جيم ديالكم، وعلى السبسكرايب. ولكن راني محتاجه مازال الدعم باش نزيد نكمل. يعني فاش كنجي كنشوف الناس يدخلوا عندي بزاف، الناس كاينين متبعيني كنلاو شي حاجه يعني تلقى تعاليق زوينه، كنلقى شي تعاليق خايبه، وهذا الشيء تيشرفني. يعني كنزعم انني كنبغي كنبذل كل المجهود ديالي باش انني نعطي شي حاجه زوينه اللي تعجبكم نتوما، ونكون حتى انا راضيه بها. شكرا بزاف بزاف بزاف. المهم خليكم معايا ان شاء الله. غادي نغسل وجهي دوز هاد الفتره هادي ديال هاد الماسك، نغسل وجهي ونوريكم النتيجه. ها انا غسلت وجهي كيف ما كتشوفوا، كيبان لكم النتيجه فريمون رطب بزاف ناعم، ويعني تنقى. كيبان الفرق بين كيف ما شفتوني في الاول ودابا. شعري مع طويل كيف ما شفتوا بزاف كيدخل ليا في عيني. المهم من بعد من هاد الشيء اللي درت دابا غادي نحاول نسد المسام. باش غادي نسد المسام غنسدو بالثلجه. الثلجه بهذا الشكل صوتي كيمشي ما عرفتش علاش بارده. كنحاول نسد المسام سيرتو الا كنا غادي نخرجوا، كاين احسن. من بعد هادشي كامل اللي خدمنا غادي نحاولوا نسدو المسام. ندير فوطه لانه وجهي سخون تيحاول غادي يبقى يقطر. المهم اللي نبغي نقول لكم البنات هو انه فاش كتكونوا كديروا هادشي ما تخلعوش فاش تشوفوا وجهكم تيحمر، لان ضروري كاين شويه الحموريه ضروري.
غير هو داكشي ما خصوش يكون عاوتاني بزاف كيف ما قلت لكم، يعني كل وحده كتكون عارفه البشره ديالها. غتجرب قبل. انا كنقول وكنعاود وكنعاود، شنو تقولوش فلانه خرجت علينا. كونوا اكيدين غادي تعجبكم بزاف بزاف هادشي اللي درت. من بعد هادشي اشنو غادي ندير انا؟ نشفو. نسيت ما قلت لكمش، فاش تبغوا تغسلوا وجهكم من بعد الماسك مسحوه ب شنقول لكم بسيرفيات ولا المهم شي حاجه اللي هي ما كيكونش كيبان فيها الصفر ولا شي لون. علاش؟ لان ضروري، انا راكم عارفين ضروري فاش تغسلوا وجهكم وفاش تبغوا غسلوه بشي حاجه اللي هي كتليق لكم لوجهكم، شي صابون ولا شي جل يكون مزيان. المهم من بعد انا من بعد هادشي كامل واش كليت كندير اويل دارغون. اويل دارغون اللي ماشي هذاك العادي اللي كناكلو، كيكون ضروري كوسميتيك ديال الوجه، هو اللي غادي نابليكي على وجهي. ديرو في يدي احسن، ونورمالمون تديري شويه على اي. المهم هاد الاويلز وهاد الشيء ما تخرجوا شويه مزنقه لان تيحرقوا، غادي تحرق لكم البشره ديالكم. نزيد شي شويه. ندير في جبهتي تاعي اللي يبقى فيها الحال، ما درت لها لا ماسك لا والو. المهم فوالا هذه هي النتيجه. كيف ما كتشوفوا كانت غزاله، كتخرجوا بحال كنتو دايرين لي سوان في الصالون. والله القسم كتولي عندك واحد لاكله، الوجه ديالك كتحسي به ارتاح، رطاب بزاف، يعني كيبان لك فرق كبير كبير كبير. والمهم هذا هو الفيديو اللي كندير اليوم. كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم، وما تنساوش البنات تابوناو عندي، زيدوا دعموني باش انا نزيد اكثر واكثر واكثر. باي باي، نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد.